السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد في قناة شوية من الحاجة مع إيمان. في هذا الفيديو غادي نقدم لكم بسبوسة الشكلاط بالكركاع اللي كتجي زوينة في المذاق ومقادير سهلة. وكيف ما غادي تشوفوا معايا المقادير سهلة بزاف. غادي نحتاجوا ليها 80 غرام ديال زيت نباتية، 80 غرام ديال سميده رقيقة، 80 غرام ديال الكركاع، 80 غرام ديال السكر سنيده، 2 بيضات، ياغورت، 2 خمارات حمر، 2 سكر الفانيلا و2 الكاكاو وشوية الملحة. اول حاجه غادي ناخذ الكركاع ونطحنوه باش يسهل علينا في الخدمه. من بعد غادي نزيدوا البيض، الزيت، سنيده، ياغورت وسكر الفاني والكاكاو ونحركوهم شويه. ودابا غادي نزيدوا لهم السميده الرقيقه والخماره ونكملوا في التطراب. من بعد ما طحنا الخليط وحصلنا على هذا القوام غادي نخوي في مول يكونوا دهنا مسبقا. وغادي ندخلوا الفران اللي مسخنينه على 180 درجه وغادي نشعلوا عليها غير لتحت. كتاخذ في الفران ما بين 25 حتى 30 دقيقه. من بعد ما طابت البسبوسه غادي نوجدوا دابا الكاناج اللي غادي نحتاجوا فيها 80 غرام ديال لا كريم فريش و80 غرام ديال الشوكولاط الاسود. قبل ما نبداو التزيين غادي نقطعوا البسبوسه على هذا الشكل وعاد نخويو على الكاناج.
وكنزينوها بالكركاع على هذا الشكل. ومن بعد غادي ندخلوها للثلاجه، وهي كل ما بقات في الثلاجه كتزيان وكتبنان. وهذا هو شكل النهائي ديال بسبوسه الشكلاط والكركاع اللي كتجي زوينه. كنتمنى تجربوها، وكيف العاده كنتمنى يعجبكم الفيديو وتشتركوا في القناه الا عجبتكم، ونتلاقاو في فيديو جاي. بسلامه.